اهلا بيكم في قناتي اوشي ديشز اطباق اوشي. لو عجبتكم وصفة النهاردة ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو، اشتراك في القناة وشير، وما تنسوش كمان تفعلوا جرس الاشتراك عشان توصلكم كل الفيديوهات الجديدة. النهاردة هنعمل مع بعض صينية الجلاش بكبدة الدجاج. محتاجين لصينية الجلاش بكبدة الدجاج نص كيلو كبدة دجاج. طبعا انا طريقة تنظيف الكبدة ديت انا شرحتها بالتفصيل قبل كده في فيديو كبدة الدجاج بدبس الرمان، ممكن ترجعوا للفيديو ده وتشوفوا انا عقمتها ازاي. تاني حاجة محتاجينها بصلة مفرومة، محتاجين دقة عبارة عن فصين توم وفلفل رومي، وممكن تستخدموا فلفل حار براحتكم، وشوية ملح، ودقتهم مع بعض لغاية لما فرمتهم بقوا ناعمين جدا. وبعد كده حطيت عليهم عصير ليمونتين. بعد كده انا محتاجة كوباية لبن، بيضة، ومحتاجة حوالي 80 جرام من الزبدة السايحة، ولفة جلاش، وكمان محتاجة التوابل بتاعتي معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وربع معلقة صغيرة من الجنزبيل، والبهارات السبعة، والكزبرة. اول حاجة انا هعمل الكبدة، هجيب طاسة واحط عليها معلقتين كبار من الزيت النباتي، وبعد كده هضيف البصل، هفضل اقلب فيه لغاية لما يدبل. البصلة بتاعتي دبلت خلاص، هبدأ ان انا اضيف الكبدة اللي عندي، وقبل ما احركها في الزيت هضيف الدقة بتاعتي اللي انا عملتها، وهضيف التوابل، وهبدأ ان انا اقلبهم مع بعض كويس جدا. درجة الحرارة بتاعتي درجة متوسطة. انا دلوقتي هسيب الكبدة بتاعتي لغاية لما تستوي براحتها. انا كل شوية هبدأ ان انا اقلب في الكبدة بتاعتي لغاية لما تبدأ تستوي تماما. شوفوا هي بدأت ان هي تدخل في مرحلة السوى. انا دلوقتي الكبدة بتاعتي بقت جاهزة تماما خلاص. انا المرحله ديت انا هشيل الكبده زي ما انتم شايفين كده. بصوا عامله ازاي. انا دلوقتي خلاص الكبده بتاعتي استوت وممتازه جدا. دلوقتي هبدا نشوف المرحله الجايه. انا هجيب اللبن اللي عندي وهحط فيه البيضه ورشه ملح ورشه فلفل اسود، وهقلبهم مع بعض بالشوكه كويس جدا. هجيب صينيه الجلاش بتاعتي هدهنها بالزبده، واحط فيها ورق زبده، وارجع ادهنها تاني بالزبده، وبعد كده احط اول ورقة من الجلاش وادهن ما بين كل طبقة والتانية بالزبدة. دي اول طبقة انا دهنتها بالزبدة، وبعد كده من خليط اللبن والبيض بتاعي هدهنها حاجة بسيطة عليها جدا. انا دلوقتي تقريبا حطيت نص لفة الجلاش بتاعتي، طبقة ما بين كل طبقة والتانية دهنت دهنة خفيفة من الزبدة ودهنة خفيفة من خليط اللبن والبيض. دلوقتي انا هضيف الكبدة بتاعتي اللي انا عملتها من شوية معاكم. انا خلاص فردت الكبدة بتاعتي في الصينية. دلوقتي هرجع اعمل نفس الخطوات اللي عملتها في الاول مع الجلاش، هعملها تاني واغطي بيها الكبدة بتاعتي. طبقة جلاش هدهنها زبدة وهدهنها من خليط اللبن والبيض. انا دلوقتي خلاص خلصت صينيه الجلاش بتاعتي وحطيت بقيه كميه الجلاش، مش كلها، انا اكتفيت بالكميه ديت خلاص، ودهنت الوش بالزبده. دلوقتي كميه اللبن خليط اللبن والبيض اللي فضلت احطها على الوش. انا دلوقتي هبدا ان انا اقطع صينيه الجلاش قبل ما ابدا ان انا احطها في الفرن. خلاص قطعت صينيه الجلاش بتاعتي زي ما انتم شايفين. انا دلوقتي هبدا ان انا احطها في الفرن. الفرن بتاعي لازم يكون سخن. هحطها حوالي من 20 ل 30 دقيقه. هفضل ان انا اشوفها واشيك عليها كل شويه، وبعد ما تتحمر من تحت ويبقى لونها ذهبي هحمرها من فوق. وده الشكل النهائي لصينية الجلاش بكبدة الفراخ بعد ما طلعت من الفرن. قعدت في الفرن حوالي 20 دقيقة، اتحمرت من تحت وبقى لونها ذهبي، وبعد كده حمرتها من الوش. دلوقتي هبدأ ان انا اقطعها واحطها في طبق التقديم وهوريها لكم في شكلها النهائي. وده الشكل النهائي للجلاش بكبدة الفراخ بعد ما حطيته في طبق التقديم.
اتمنى ان هو يكون عجبكم. شكرا لمتابعتكم ليا، واشوفكم في وصفة جديدة. باي باي.